بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأن أعمل صالحا فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين وتفقد الطير فقال ما لي لا وتفقد أم كان من الغائبين وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين وتفقد الطير فقال
فتبسم ضاحكا من قولها فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب وأن أعمل صالحا ترضاه وأن أعمل صالحا ترضاه فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك وتفقد الطير فقال ما لي لا وتفقد الطير فقال ما لي لا وتفقد الطير فقال ما لي لا وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ فمكث غير بعيد فقال أحطت بما وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما يخفون وما يعلنون.
العرش العظيم ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما يخفون وما يعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش ويعلم ما يخفون وما يعلنون الله السماوات والأرض ويعلم ما يخفون وما يعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا تول عنهم فانظر ماذا يرجعون فانظر ماذا يرجعون قالت يا
إنه من سليمان قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين صدق الله